مراتا وانجي خطبة قوله وانجي الحمد لله الذي جعلكم اثنين جي لقيفتوا في خطبة ملا خطبة مراتا خنا لقيفت سيقرأ مراتا مجنونة لو خطبة قرود لبقى قندي والله مراتا تنبيه خني ساخيم من برة تولبيه والبيتما الحمد لله الذي جعلكم اثنين جي أبو ربي قال إني أجاوب جي ربي قرتي اثنين بكلمة الدسمباس وقسمكم قسمين جي لماس بكلمة سنقود وجعل منكم فقراء جي وجعل نقول منكم سنرا فقراء مسكينة سنقود سنرا وربي كلمة سنقود خنرا جروبي ذاك مسكينة سنقود اللي تصبروا عقاب سليف मेरा केफर को जोलत मेरा केफर बर खुतबा मराता था अड्डा तक्कमले नाता सिगले अल्हम्दुलिल्लाह الذي جعلكم اثنين ربي لما يسنقودي وقسمكم اسمين ربي بكلمة سنقودي لا كيفر وجلت جعل منكم فقراء لتصبروا جي اسنرا جروبي ذاك مسكين يسنقودي لتصبروا وقوف سنيف تاك وجعل منكم أغنياء جروبي ذاك مو تجارة قولي لتشكروا وكذا ذاك الفتنيف لا كيفر أو في قاتفوا فجرة فلا فقيركم صبرا ولا مسكين خيسر الله لو سنة تاك ولا غنيكم شكرا تجار خيسر الله قالت ربي قلتني لما ولا كبيركم ينهى عن المنكر قدام كيسر الله بديرا والندور كتن سيالي وقلوبكم مملوءة بالحقد قلبين تيسن وان يودان قوتمتو هستي دا ما برا هستي برا رابطة جانبا سيقولي وقلوبكم مملوءة بالحقد قلبين تيسن هستي دان وان يون قوتمت جين سيقولي والكراهية جبالا لعنكم الله ربي سنا أبارو جميعا قوتت قوموا إلى صلاتكم أيها المنافقون جين قاقر صلاة منافق توت جين سيقولي ميلا لتوسي أرانتنا قلبين تينيا جبا هستي دان قوتمته أرانتنا نمنينو تجالا نما كافر الرجالا نما مسلمان مسلمة هستي قرتي وانيو في جبان تينيا قلبين تينيا وانيو في جبان قوتمته جرتي نما مسلمات سيقولي لعنكم الله جميعا وفقيس الرب سنا أبارو قوموا إلى صلاتكم أيها المنافقون جي خاقروا صلاة جي منافقون سيقولي خطبة عجائبات خطبة وراتا تعداد سيقولي تنخبت تراغور الإسلام خطبة عجائبات إذن لا لدو بكلمة يسنباس تجارة في مسكينة قول مسكين كيسا نوبسان قب تجار كيسا انقلتن بيه وربنا نمالي نسا قول نما براتوني خنامانة تنكني نجاتايه هناتي دو غمالي إني مالي إني كفامي جا بركة دولار مليون ميغلا كوابه شكري انجرت قلن انجر فيا ربي خنفتنا قلتن بيه إذن التوحيد أخي وكثير من الناس يغفل عن حقيقة التوحيد إذا قد نما حقيقة التوحيد غافلة واتككم من قم